المعلم السوري واطي امنك بالورشه ويروح يجيب شغل. يا شباب انا رايح اجيب شغل. يوسف، نديم، الورشة بامانتكم. لا تاكل هم، امنت بايدين امينه. دربك اخضر، روح كانك انت بالورشه، ما تاكل هم. اصلا انا هيك بعرفكم. يلا السلام عليكم. نديم، المعلم راح قالوا امنا على الورشة. عارف مين يامن، انا رايح افتح بث مباشر. هي الحلال اجت على اجريها، انا امبارحه ما نمت، انا رايح انام. بشرفكم كبسوا كبسوا، لبست اسد هو مكسر الماكينة، كبسوا. العمل وين العمال؟ نديم، كبسوا شيروا كبسوا. العمل ويوسف كمان. لك يا شباب انا امنت فيكم، واحد فتح بث مباشر والثاني نايم. لك يا معلم انقطعت الكهرباء ونمنا شوي. لا قوم، وين رايح تشتغل انت؟ قوم. ايش عم تسوي انت؟ على اساس عم تجوز؟ قوم قوم، انت مولع ذاتك. لك لا يا معلم، نديم شغيل سبع. ليش مفكر حالك انت بدك تضل؟ قوم الحقه يلا.